السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ الحمد لله. جبرتوني غادي نصور واحد الدار زوينة بزاف، جات في الرمال في مرتيل. كما كتشوفوا هو الشارع، شارع نقيقي بزاف وكلشي كاين حداك، الحمام، supermercado، كلشي كلشي كلشي. كما كتشوفوا ها هي الدخلة ديالها، فيها 56 د المترو، الثمن ديالها 70 د المليون، ولكن خطيره. اللي عنده منياش خطيره. هادو تا هما هادو تباعوا. كما كتشوفوا طلعه الدروج هي غزاله، طلعه الدروج بال marmot زوينة بزاف. المهم انا بديت لكم من الباب باش تشوفوه، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. هيا كما كتشوفوا نقيقيه وباقي عاد تبنات هاد العمارة. ال défaut اللي خايب ما كيعملوش l'ascenseur، والله انا عييت. هايما طابق، شمن طابق رشيد؟ شمن طابق؟ ثالث. عييت اخوتي. كما كتشوفوا اللي عجباتو يتصل برشيد. ها هما فين هما؟ عييت الله الحمد لله. كما كتشوفوا الباب مزيونه بزاف. ها الله هي البويبه، هذه الكوزينة امريكانا، فيها الصالون حدا الكوزينة. ها الله هذا موطع النبيره، صوركم بالبعد باش تشوفوا مزيان موطع ديال النبيره، موطع ديال لاباتورا، الموطع ديال الفران. كوزينه مزيونه 56 متر البنات والرجال. اللي بغاة يتصل برشيد، رشيد مارتين. ها الله ها الكوزينة فيها هذا البوطه، ها هي كما كتشوفوا الموطع ديال الكالينتادور السخان. ها هما الماريوس مزيونين، خزانات ديال القشور. الله نفتح لكم تشوفوا الدروج عيوني. ها هي، هذا الموطع ديال السخان، الموطع ديال الله مزيونه. هذا السرجم جا حدا الكوزينة. هذا البالكون غزال، واحد تطليله واعرة هنايا كما كتشوفوا البنات، عي صغيور. المهم زوين هيدا في العشية بالشلي وداكشي. كما كتشوفوا الحومه نقية بزاف، الموطع ديال السيارات زوينة بزاف، الموطع راقي راقي زوين كما كتشوفوا. كما قلت لكم هذه كوزينه في قلب صالون ميريكانا، وهنايا ال comedor، هنا يكون ال comedor داخل الباب. هادو البيوت، هذه ال ducha التي نمسحكم الضو. هذا البيت وقيله بيت نعاس، انا اول نوبه كنشوفه. هذا بيت نعاس، بيت نعاس كبير تبارك الله، فيه الماريو الحيط كما كتشوفوا البنات، وهي النساء وهي كلشي. العود ديالو مزيون، يعني اللوح واعر. ها هو الماريو، هنا السرجم كبير كيطلل على ال patio. الله ها هو ال patio، هاد ال terrasse هادي باقي عاد تبنى كما كتشوفوا ال patio. البيت كبير يهز بيت النعاس. هنايا تجي ال cama هيدا، كوكيطات هنا، coiffeuse هنا، واعر التبيطه فيه واعرة. ها السقف كيف هو فن، الباب واعرة، حتى البيبان واعرين ديال الخشب خطيرين. هذا بيت اخر، ها هو بيت اخر، هذا يقدر يكون بيت الدراري ولا بيت الماكلة ولا. شوفوا على منظر، ضاويه غزاله فنه. ها الارض ديالها اللوسه واعره. شفتوا اللوسه بحال اللوح خطير. Parking. Parking. صافي، هي هادي 56 متر. الحمام ما صورتوشي صور. شعل الضوء. هنا. لا، شعل في التليفون. اه، في التليفون. ها هو الحمام، حمام كبير. ها دوشة واعرة خطيرة. مشاكل ها. واعر الحمام كبير بزاف، فن، جليج واعر، سقف واعر، مزويون مزيون بزاف، دوشة كبيرة هي. وهي هذه الدار 56 متر و70 مليون. جات الموقع خطير والبيبان خطير. هذه بحال هذه ياك في الثالث، جات في الطابق الثالث. إيه، باش اللي بغى شي حاجة في الطابق الثالث. l'ascenseur ما كاينش. تبيطه اليوم، السقوف كما كتشوفوا داكشي مزيون. ها كتشوفوا زعما خطيره، حتى الزليج الارض زويون، finition عنده خطير خطير. والله عجبتني هذا والله. فيها دابا هذاك بيت النعاس الدراري وبيت النعاس، وهنا هنايا هنا بنادم يدورها من الطارب هنايا. وهنا يعمل ال comedor. حيد باش نوري لهم ال comedor. هنا يقدر بنادم يعمل ال comedor حدا الدخلة ديال الباب هنايا. واعرة والله حتى واعرة بالله. هادي بحال هادي ياك رشيد؟ كما كتشوفوا البنات، هي جات في الطابق الثالث، زعما واعرة. اي ما كنت غنطيح اخوتي شي الدرجه. ها هي صافي كما كتشوفوا. مرحبا بكم، اللي بغى شي حاجة يتصل بالاخ رشيد. وشكرا على المتابعه، وكنتمنوا تعملوا abonner ومشاهدة وبارطاجيو هذا الفيديو، بارطاجيو الصحابات والاهل والاصدقاء. وشكرا ومع السلامه، bye bye.